بالربع ساعة او بالنص ساعة او اليوم كامل يلغون. مثلا عندك هي مشاكلها شنو العاطفية اللي تمر بيها، ان هي صارحها ولد ورفضته وتحس بتأنيب الضمير يمك. زين، خاف تعطيه فرصة وخاف يرجع يخون. ما ندري بكم انتم كلكم تخونون. زين، احنا ايش دخل امنا؟ انت مشاكلك العائليه، انت نفسك ما تعرفين نفسك تريدين، احنا ايش دخلنا؟ ترجع على ذاك الصخر الثاني، ابوي يريد يزوجني بنت عمتي وامي تريد تزوجني بنت اختها وانا احب وحده وهي ما تحبني. زين، انت شخصيتك يعني وين؟ يعني انت شو تريد؟ زين، انتوا شنو انتوا؟ الثالث يرجع يقول لك انا احس باكتئاب. يعني انت زمال، انت زمال، يعني انت بشر، فشعور الاكتئاب حاله حال شعور الفرح. اذا انت انسان عندك احساس، انت مو زمال، فهذا الشيء طبيعي انت تمر به، فانت ما تحتاج انه تقعد وتقلب لنا القعدة حزن وجقايرك وتنفخ لنا وتلعن. okay، مشاكلكم النفسية يعني طبيعيه، فلا تخبلوني. okay، لا اقتل واحد منكم، منكم لله.